يدير لايك، واللي حاب يشترك مرحبا بكم في القناة المتواضعة تاعنا. يعني واش كان يهضر، واش هضر عمروش، والله عنده الحق. هادو المغاربة شفنا كي كملوا المباراة كيش كانوا يجروا وحبوا يضربوا مع les joueurs تاع الكونغو. يعني فاش تحير كاع des professionnels كذا، mais شنو كانت عندهم، كيفاش نقولوا، الضمان، ما تخافوش، واحد حاجة ما حتقيسكم. Normalement كاين des sanctions هنايا، normalement شفناهم داخلين يجروا بين les joueurs، à savoir واش صرا لداخل، يجروا يعني ايه شغل تاكلين تاكلين تاكلين، تسمى شغل ضاقت لهم ومنها شغل تاكلين على، بلا ما نقولوا الاسماوات، الاتحادية تاع حاشا كاع افريقيا، تسمى يديروا واش يحبوا، يا نربح يا نكسر. هذا واش فهمت انا، يا نربح يا نكسر. Normalement يكونوا des sanctions هنايا normalement.